Donc بلوم، ما عرفتش شنو هو هاد بلوم. اخويا ياسين، 21 عام مازال ما درت والو في حياتي. خويا، هاد الاسئلة كتحط عليا بزاف. انا كنصحك اخويا، 21 عام ما درت والو في حياتي. امير راغب في يوتيوب راه عطيت ما يكفي من النصائح لكي لا ندخل في باب يعني الاجترار في كل مره، لان اخويا تيصيفطوا لي 15 عام وما درت والو في حياتي، 13 عام وما درت والو في حياتي، 25 عام وما درت والو في حياتي. راه حتى انا ملي كانت عندي 21 عام ما كنت داير والو في حياتي. 21 عام انا باقي ما داير والو في حياتي بالرجوله. 2000 درهم باقي ما تندبرش عليها انا في سميتو. هاد القضية ديال ما داير والو في حياتي، كلشي على هنا. الا مخك مسوس راه مسوس هنا. الا بغيتي تخدم راه غادي تنوض تخدم، وما تكونش من داك النوع اللي تيقول لك راه البلاد ما عطاتنا والو. راه شوف، انا نقول لكم واحد القضية في هذه النقطه، راه نوع واحد ديال بنادم اللي انا الا قالها نقول عنده هاد السيد يحق له يقول هاد الهضرة ديال البلاد ما عطاتني والو. شكون هو؟ واحد عنده شواهد، عنده دبلومات كبار، عنده الدبلومات ياك، وقلب على خدمة وصيفطو وصيفطو، وما هذاك هو اللي من حقه. اما انت خويا تضل جالس ليا في راس الدرب، ما عندك حتى تكوين، وتجي تقول لي البلاد ما عطاتني والو، على يسحابك انت بغيتي تمشي لاوروبا بغي يقولوا لك مسكينه نتهلاو فيها هكاك زوين. راه حتى انا شفت كلشي ولا تيقول لهم البلاد ما عطاتني والو. راه ما شوف اخويا، اللي بغى يقولها شي واحد عنده تكوين اللهم بارك، كاين اللي عنده تلقى عنده اربعة خمسة ديبلومات وما لقاش خدمه. اي اخويا الله يكون في عوانة هذا هي. اما انت خويا تضل جالس ليا داير ليا ديك التحسينه من هنا، مطير ليا هنا مقرع وهنا مقرع، ودير ليا واحد العرف هنا، ولابس ليا دوك التقاشر مع دوك الصنادل، ديك التقشيره مع داك الصندال، داك الشورت، فمك كاع ريب بالحشيش ولا ما عرفتش تاكل تما في هذاك الفم، ما عرفت كاع ما داير والو في حياتك. الناس ملي كانوا تيقراو وانت كنتي ديك الساعة كتهز ورقة وتضرب داك اللي قدامك، وداير فيها انت هو واعر، انت هو الخاسر ديال الدرب، وداير فيها انت، وتجي تقول لي البلاد ما عطاتني. واش ما تعطيك؟ اش بغيتي البلاد تعطيك؟ اش تخلصك على برودات الكتاف ديالك، ولا اش بغيتي تخلصك على تكليختك ملي كنتي الناس كيقراو وانت كجالس ما كدير والو؟ غتقول لي الظروف اخويا، غنقول لك كنا عندنا الظروف، غير حنا ما كان حنا اخويا حنا كنحترموا والدينا وتنحترموا عائلاتنا. وما راه جيت انا نعاود لك على الظروف اخويا والله تتبكي، يلاه اقسم بالله تتبكي وتعرف ظروفي فين عشت. ولكن حنا ما تنشوهوش، حنا ما عندناش داك concept الشوهه باش نديروا ال buzz. مرة نعاود لكم القصة ديالي والله تنبوزي، ماشي نبوزي نفرقع ونولي واحد idol، ما خاصني لا idol. المهم انا دوزت ظروف صعبة سالينا، يعني ما تجيش تقول لي لا حكا خويا انا راه عشت في دار ديال التراب، وبلا ما نعاود لك اش كان في هذيك الدار ديال التراب. نبقاو نكثروا على بعضياتنا. 1990 خوك كان ساكن في فيلا تا ولا في دار ديال التراب، تراب تراب يقدر ينزل عليك عقربه من السماء. مشيتي كنتي في مدينة وليتي في قرية اربعة ديال الناس اللي تيهضروا العربية فيها، وداك الشيء اللي كنا مدوزين تما العذاب. المهم بلا ما نعاود لك على الظروف، so ما تقولياش الظروف. الانسان يكون راجل والمراة تكون مراة، تا واحد ما لاقيها كيبغى، وما بقيتش وما تانسبيراش بداك الزمر ديال عباد الله اللي كثرت الهضرة على والو. راه ولاو كلهم تيفهموا، راه تيفهموا في الزواج، كيفهموا في كل شيء، ولاو كيفهموا في كل شيء. هادشي ولا تيفهم. ما ديهاش في هذاك النوع ديال البشر، تفوكوس على راسك. اللي تيبان بالفلوس وبالطوموبيلات الله يرزقو الله يعطيه سوقو هذاك، فعمرو 21 عام دار يوتيوب ودار الله يرزقو سوقو هذاك. نتفوكس على راسي ونشوف راسي شنو غندير انا، ماشي نبقى حاضي عباد الله. هذاك الشيء غير غيمرضك. دار اليوتيوب ولا التيك توك تيبين المؤخرة ديالو والمؤخرات مرتو باش يدخل الفلوس، قناعته هذيك يدبر راسو، ماشي على ود الفلوس نمشي انا ندير داكشي. الله ما يدار. والقرايه الاخوان الله يجازيكم بخير، راه ما القراية خصك تمشي تقرا. راه ما يمكنش اخويا يكون مخك خاوي تقول لي البلاد ما عطاتني والو. اش بغيتي البلاد تعطيك؟ واش انت مخك خاوي ما قريتيش؟ الناس اللي كانوا تيقراو ما قراوش، انت دابا ماشي عيب ما كنتيش تقرا، سير رجع تقرا، سير دير تكوين، سير نمي المهارات ديالك، حب ديك الخدمة، حب ديك القراية اللي كتقرا. ماشي هذاك الشيء اللي قريت في المدرسة هو اللي غادي تلقى في الخدمة، راه ما كاينش هذاك الشيء. انا كنقولها لكم. راه انا جالس سوق الشغل، انا من الناس اللي في سوق الشغل، وتنقول لكم داكشي اللي كتقراو في المدرسة راه ما كافيش، او والله ما كافي، والله الا خدمتي به، الا كنتي زوينة. انا نقول لك هادشي راه كاين في الخدمة، الحمد لله انا ما تنخدمش الزوينات. الا كنتي زوينة غادي تخدمي. انت اخويا راه ما غاديش تخدم، خاصك تمشي les compétences. نجيك من الاخر، ناري اليوم غنتخاصم مع البنات اللي خدامين معايا، يقول لك هي حنا وجهوا السي تنتحمس انا في الهضرة. المهم انا عندي الزوينات، ولكن المهم كلهم زوينات، الله يعمرها دار. المهم شقيتها في هاد اللقطة هادي، ما علينا. كنتي غادي زوين، كنتي غادي زوين، ما علينا. والله العظيم انا تنهضر معاكم واش كاين في سوق الشغل، كاين التحرش وكاين هادشي راه كاين. وبالتالي يا الاخوان انت اش عندك؟ راه داكشي شوف، انت خصك développer المهارات ديالك. انا بطبيعة الحال ما تنحكمش على كل شيء، ولكن حنا تنهضروا واش كاين. انا تنقول لكم اش كاين، اش تنجلس مع الناس كنسمع كنشوف هادشي اللي كاين. يعني هذاك الشيء اللي بغيتي تقراه بالمدرسة راه ما غتلقاش خدمة، وراه الخدمة لا ما لقيتيهاش راه ماشي البلاد. البلاد اخويا راه عطاتك تقرا، عطاتك كرسي، عطاتك طبله، عطاتك استاذ، ولكن راه داك ال programme اللي كيعطيوك اخويا راه ما كافيش. هذاك ال programme راه انا ديما تنقول الاستاذ تي encadrer التلميذ ماشي تيقري. يعني اخويا القراية اش بغات؟ بغات les stages. سير اخويا دير les stages، سير اخويا و les stages، وسير قرا راسك اصاحبي، سير عمر مخك راسك، راه عندك الانترنت. ما يمكنش اخويا تضل ليا في تيك توك. واش تضل في تيك توك وفي يوتيوب وفيسبوك وبغيتي تقرا؟ عندك الملهيات كثيرة، ها انت نيتفليكس، ها انت تابعك البيس، ها انت بغيتي تقرا، راه ما يمكنش، راه ما غادي تقرا، ما غادير حتى وزه. سير استفد ودير غير programme ديال ساعتين، هي ساعتين، جلس غير جلس الارض ساعتين، جلس الارض ساعتين، ساعتين جلس الارض، وداكشي اللي كتقرا قراه sur internet، وغير كون compétent، وكون compétent ياك، ودفع ديك الساعة les concours وما جابش الله، وديك الساعة قول لي اياها اخويا البلاد ما عطاتنيش. ولكن اخويا انت ماشي compétent وتقول لي البلاد اش بغيتي دير ليك؟ باش نهضروا بالواقع، يعجبكم هاد الهضرة ولا ما تعجبكمش، ولكن هذا هو الواقع. راه اكثرية هي هذوك الناس اللي تيقولوا ديك الهضرة، هي كاين واحد الجزء عنده الحق، جزء عنده الحق، عنده profil، عنده profil، واكثريه ما عندوش الحق. اكثرية جالس ما تيجي توزع في حياته، تيقول لك البلاد ما عطاتني والو. انت اش بغيتي هاد البلاد تشدك تعطيك على ال chômage، تعطيك مالنا اخويا راك لاباس. المهم هذا الموضوع انا ثاني، المهم واخا شقيناها في هذا الشيء اللي قلنا ماشي مشكل. خويا امين شي معلومات على ال trading. خويا كتب trading امين راغب، طب ما دوينا عليه. خويا سي امين انت ما مشيتيش للفنيدق تحرق. خويا انا ما محتاجش نحرق، كون بغيت نمشي انا من البلاد كون مشيت شحال هادي، ولكن انا احب بلادي واحب وطني. راه هاد الهضرة ديال الحريق راه جبناها على هاد الهضرة هادي نيت. انا بغيت غير نفهم، طفل عنده 10 سنين باغي يحرق. والله الله يجازيكم بخير الاباء اللي ما قدش على شي ولاد باقي شي ولدهم، الله يرحم لكم الوالدين. ما قدش تحمل المسؤولية ما تولدش، والله الا تنهضر معاكم بصح ما تولدش. ودابا الطفل انا في بنتي في عمرها 9 سنين تقول لها دابا الحريق ما عارفه شنو، تقول لي الظروف هذا خويا ضربت عليها تما انايا، ماشي انا جالس ما عندي ما يدار وغادي نزوج ولد 7. شكونوا واضحين، بنادم غير ولد وطلق، ولد وطلق، ولد وطلق. ملي تلقى تهضر مع الدري عنده 9 سنين باغي يحرق، 10 سنين باغي يحرق، مال هذا؟ هذا بلاصتو المدرسة، هذا بلاصتو القراية. ولكن ديك غير ولد وطلق، ولد وطلق، ولد ونشر، ولد ونشر، ما قد يصرف عليه، وتلقى هذاك با حتى هو عنده شي 700 مليون، والبليه ماشي عيب، ما قدش عليها ما تمشيش ليها. هادشي اللي كنعرف، فلوسك تيمشيو بليه، ما تتصرف على دوك الولاد، وهذوك الولاد خارجين من الزنقة تيضلوا في الزنقة. راه اش بغيتي تبني؟ راه بغيتي تبني بحال هاد الطفل هذا ديال 10 سنين كيسول على بغا يحرق حتى هو، و9 سنين بغا يحرق. راه هادشي تيرجع، راه اللي بغى يولد الله يرحم الوالدين يتحمل المسؤولية. بغيتي تولدي وبغيتي تولدوا مسؤولية، وتتلقى الناس اللهم بارك الفلوس والعمارات وهذا وولد جوج، كتلقاه كيدخل 50 درهم في النهار وعنده ولد 7. ما فهمتش انا هاد العقلية. والمهم.